السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. दुनिया में इंसान माल खर्च إن الإنسان ينفق المال في الدنيا لسكينة القلب وتحقيق الأهداف الشخصية أيضا، وأحيانا يتصدق ويتبرع أيضا، لكنه لا يوجد في العالم المعاصر حزب أو جماعة يقدم أعضاؤها وأفرادها في كل مدينة وكل بلد في العالم أموالهم للإنفاق لهدف واحد، مجتمعين على يد واحدة. وذلك الهدف هو نشر الدين وخدمة الخلق. أجل، هناك جماعة وحيدة تقوم بهذا العمل، وهي تلك التي أقامها الله من أجل هذا الهدف. وهي جماعة الخادم البار للنبي صلى الله عليه وسلم. فهي جماعة المسيح الموعود والإمام المهدي التي عهدت إليها مسؤولية نشر الإسلام في العالم كله. فهي تضحي بمالها لخدمة الإسلام وخدمة الإنسانية منذ 128 سنة مضت، وذلك لأن سيدنا المسيح الموعود عليه السلام قد مكن هذه الجماعة من إدراك الإنفاق الصحيح والتضحية بالمال في ضوء تعليم القرآن الكريم. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام في موضع: إنني أوصيكم مرارا وتكرارا بالإنفاق في سبيل الله. فهو بأمر من الله، وذلك لأن الإسلام في العصر الراهن في حالة الانحطاط. حين أنظر إلى الضعف الداخلي والخارجي للإسلام وتعرضه لهجمات الأديان الأخرى،
إذ يكاد يصبح فريسة لها، أصاب باضطراب كبير. إذا كان هذا هو الحال، أفلا ينبغي أن نتقدم لازدهاره؟ لقد أقام الله هذه الجماعة من أجل هذا الهدف حصرا، فبذل المساعي من أجل تقدمه وازدهاره هو بمثابة الاستجابة لأمر الله وتنفيذ مشيئته. فقد وعد الله أيضا أن من أعطى ابتغاء مرضات الله فسوف يعطيه بأضعاف، فسوف ينال الكثير في هذه الدنيا بالذات. أما جزاء الآخرة فسيرى كم تتيسر له الراحة هناك. باختصار، إنني ألفت أنظاركم جميعا إلى إنفاق أموالكم من أجل رقي الإسلام. فقد أدرك صحابته هذا الموضوع وقدموا أموالهم للأغراض الدينية. وقد ذكر حضرته في مناسبات عدة أن أتباعه يتقدمون في التضحية بالأموال. فمثلا حين طلب عليه السلام من أبناء الجماعة التبرعات لبناء منارة المسيح، ومعروف أن حضرته كان يطلب من أبناء جماعته جمع التبرعات الكثيرة لنشر الكتب مثلا وأهداف أخرى، فحين طلب من أبناء الجماعة جمع التبرعات لبناء منارة المسيح، كيف لبى المنشي عبد العزيز محدد الأراضي نداء حضرته؟ يقول حضرته بيانا لذلك: إن جماعتي في هذه الأيام، بل قد ذكر شخصين وهما عبد العزيز المحترم وشادي خان المحترم، قال عليه السلام: إن تبرعات مخلصين من جماعتي لهذا الغرض باعثة على الغبطة في الحقيقة. أحدهما المنشي عبد العزيز وهو محدد الأراضي في محافظة غورداسبور، فقد تبرع ب100 روبية لهذا الغرض رغم ضيق ذات اليد، وأظن أن هذا المبلغ كان قد وفره في عدة سنين، وهو يجدر بالمدح والثناء أكثر، لأنه قد سبق أن تبرع ب100 روبية لغرض آخر. ثم قال حضرته: المخلص الثاني الذي أبدى السخاء هو ميا شادي خان، بائع الخشب من سكان سيالكوت، وقد سبق أن تبرع لغرض آخر ب150 روبية، والآن أرسل لهذا الغرض 200 روبية. فهذا هو الرجل المتوكل الذي إذا قدر ثمن وثاث بيته الكامل فقد لا يتجاوز 50 روبية. فقد قال: بما أننا نعيش أيام القحط وكساد التجارة المادية بين جلي، لذا من الأفضل أن نقوم بالتجارة الدينية، لذا قد أرسلت كل ما كان عندي. ومثل ذلك قد ذكر المسيح الموعود عليه السلام أمثلة عدة مخلصين في كتبه وملفوظاته الذين تسابقوا في التضحية بالمال للمهمات الدينية. لقد تعود أبناء جماعة المسيح الموعود عليه السلام على التضحيات، بحيث يستمرون في التضحيات جيلا بعد جيل، بل إن سكان البلاد
حين يستمعون إلى تضحيات هؤلاء الصلحاء، أو حين يطلعون على أن التضحية مطلوبة من أجل هدف معين، يسجلون هم أيضا أمثلة مذهلة. فقد تولد فيهم الإدراك بروح التضحية بعد الاستماع إلى كلام الله. والملاحظ أن أصحاب الدخل المتوسط والفقراء هم يقدمون التضحيات المحيرة أكثر من الأغنياء، فهم لا يفكرون ما الذي تنتجه تضحيتهم البسيطة، إذ هم يستوعبون قول الله: ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. يقرأ حضرته نصره الله الترجمة الأردية لهذه الآية. فتضحية الفقراء هذه كمثل الطل أي الندى، فهذا البلل البسيط الذي يجده الدين من تضحيتهم البسيطة يتسبب بفضل الله في ظهور نتائج عظيمة. فنحن نلاحظ أننا رغم كوننا جماعة فقيرة ننجز أعمال نشر الإسلام وخدمة الخلق في كل مكان في العالم. ثم إن الله يبارك في أعمالنا بركات تذهل أهل الدنيا، ويقولون: كيف تنجزون هذه الأعمال الكثيرة رغم وسائل قليلة؟ فهذا لأن هؤلاء المضحين يسعون للانضمام إلى الذين قال الله عنهم: ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله. فحين تكون الغاية من عمل ما مرضاة الله يبارك فيه كثيرا ويثمر أيضا. فكما قلت إن أمثلة هذه التضحيات تظهر في العصر الراهن أيضا، بل لا حصر لها، وأقدم لكم عددا منها. حين تنضم بنت تقيم على بعد آلاف الأميال من قاديان إلى الأحمدية أي الإسلام الصحيح، كيف يتغير اتجاه تفكيرها وينشأ لديها الإدراك بالتضحية. فاسمعوا من لسانها. هذه البنت تقيم في أوغندا وليست أمية، بل هي طالبة جامعية. تقول: قبيل الالتحاق بالجامعة في يوليو الماضي كنت أريد أن أشتري بعض الأغراض، وكان المبلغ عندي غير كاف لها، وإلى ذلك الحين لم أكن دفعت تبرعات، فدفعت المبلغ الذي كان عندي في التبرعات إيمانا قويا مني بأن الله سيعينني حتما.
وحصلت لي الطمأنينة بأني قد دفعت التبرعات. وبعد ذلك بشهر، حين كانت 3 أيام باقية لفتح الجامعة، اتصلت عمتي بوالدتي وسألتها عن موعد ذهابي إلى الجامعة، وطلبت مني أن أزورها في بيتها. فلما ذهبت إليها مساء، سلمت لي مبلغا أكبر بكثير مما كنت أحتاجه لشراء الأغراض الجامعية، فكان 10 أضعاف ما تبرعت به. فهكذا أجاب الله دعائي ورزقني من حيث لم أحتسب. ثم يقول محاسب الجماعة في الهند السيد قمر الدين عن أحمدي في فرع الجماعة في مدينة مونجيري في ولاية كاريلا، وهو تاجر الجلود الصنعية، حين ذهبت إلى محله لاستلام ما وعده في صندوق الوقف الجديد، قال لي: إنني أعاني في هذه الأيام ضائقة مادية كبيرة، لأن أموالي الكثيرة عند الناس ولم يدفعوا بعد. ومع ذلك قدم شيكا بمبلغ كبير وقال: حاليا ليس في حسابي رصيد كاف، فادعو الله أن يمكنني من دفع ما وعدت عاجلا. ثم اتصل في اليوم التالي وقال: بعد أن قدمت الشيك، جاء إلى حسابي مبلغ كبير، لذا يمكن أن تصرف هذا الشيك. ثم قال: إنما هي بركة التبرعات فقط، حيث هيأ لي ذلك بهذه السرعة. ثم هناك مثال لأرملة من تنزانيا في إفريقيا الشرقية، فقد كتب عنها أمير الجماعة هناك حين ذهب الداعية المحلي في أورونغا تاون إلى هذه الأرملة أمينة لاستلام تبرعات الوقف الجديد. قالت له بقلب حزين: حاليا ليس عندي شيء، وعندما يتوفر لي سأحضره لك شخصيا. ثم قبل أن يصل الداعية إلى البيت لحقت به وقالت: لقد وصلتني 10,000 شيلينغ من مكان، فقررت أن أدفع التبرعات أولا، أما الحاجيات الشخصية فسوف أسدها فيما بعد. ثم قالت: كنت وعدت ب25,000، وعندما يتيسر لي المبلغ الباقي سأحضره لكم. ثم جاءت بعد 10 دقائق بالمبلغ الباقي وقالت: انظر معاملة الله، قد تبرعت ب10,000 في سبيل الله، وقبل أن أصل إلى البيت قد أرسل الله إلي 35,000، حيث بقيت عندي 20,000 حتى بعد دفع 15,000 المتبقية من التبرعات. ثم انظروا كيف نشأت روح التضحية في سكان بلد في أفريقيا الوسطى واسمه الكونغو. أقدم لكم مثالا، فقد كتب الداعية رميض من هناك وقال: الداعية سعيدي المحترم من فرع كالونباي يقوم بجولة إلى 5 فروع الجماعة المجاورة وينشر الدعوة، ومع أن الأوضاع الأمنية في البلد صعبة في هذه الأيام، قد قام بجولة في جميع القرى التابعة له، ولنيل الثواب دفع أجرة السفر أيضا من جيبه الخاص رغم تدهور الأوضاع المادية. وخلال الجولة جمع 53,000 من العملة المحلية في صندوق الوقف الجديد ودفع في المركز. فقال: أنا أحمدي قديم، ويجب أن أكون أسوة للشباب. الجدير بالملاحظة كم يمكن أن يكون قديما، فيمكن أن يكون قد بايع قبل 15 أو 20 عاما فقط. عمره أكثر من 60 سنة، وهو ينشر الدعوة بجهد وإخلاص، وإضافة إلى ذلك
يلفت انتباه الناس إلى دفع التبرعات. إذن هذه هي الروح التي نشأت في هؤلاء الناس بعد إيمانهم بالمسيح الموعود عليه السلام. إنهم يسكنون في مناطق نائية لا توجد فيها حتى شوارع، والمساحة الشاسعة فيها مغطاة بالماء، لذا يقوم الناس بأسفار طويلة بالسفن. ثم انظروا إلى نموذج قدمه أحد الأحمديين الجدد في بنين، إحدى البلاد الإفريقية الغربية. لم يمضي على انضمامه إلى الأحمدية حتى عام واحد، ولكن انظروا إلى مستواه في تقديم التضحية. والحق أنه أسوة للقدامى أيضا. يقول داعيتنا السيد مظفر أحمد من هنالك: لقد أسس هذا العام فرع الجماعة في قرية ديكامبي في منطقة كرتوني، وإن معظم الناس في هذه المنطقة سماكون، أي يصطادون السمك ويبيعونه لكسب المعاش. عرف لهم داعيتنا المحلي مشروع التحريك الجديد، وأشار عليهم بالتبرع فيه. فلبى أحد الأحمديين الذي وضعه المالي ضعيف نداءه فورا، وتبرع ب1000 فرنك، وقال: إن وضعي المالي ليس على ما يرام، ولكن لا أريد أن أتخلف عن أي مشروع تقدمه الجماعة التي انضممت إليها. ثم انظروا إلى تأثير العلاقة مع الخليفة وتأثير خطبه على الناس. هناك مثال على ذلك قدمه شاب من بوركينا فاسو، إحدى البلاد الإفريقية الغربية. لم تمضي على انضمامه إلى الجماعة فترة طويلة، ولكن ما أرفع مستواه. يقول داعيتنا السيد أمين بلوج: لقد ألقيتم خطبتكم الأخيرة في عام 2016 بتاريخ 30 من كانون الأول، وذكرتم فيها نهاية العام وبداية العام الجديد. وقد حضر الخطبة في منطقة بوفورا بعض الشباب المبايعون الجدد والقدامى، فذهبوا إلى بيوتهم بعد سماع الخطبة، وجاءوا بما كانوا قد ادخروه للاحتفال بمناسبة حلول العام الجديد، ودفعوه تبرعا في صندوق الوقف الجديد، وقالوا: ما دام الخليفة قد أرشدنا إلى أسلوب استقبال العام الجديد، لذا ندفع هذا المبلغ تبرعا، وسنستقبل العام الجديد بأداء صلاة التهجد. وقدموا ما يقارب 76,000 فرنك تبرعا في يوم واحد. ثم انظروا إلى تضحية أفراد فرع الجماعة في قرية صغيرة في ساحل العاج. يقول داعيتنا المحلي السيد مامدو من منطقة بوا: لقد انضم أهل قرية نياغو في منطقتنا إلى الجماعة في هذا العام، أي لم يمضي على انضمامهم إلى الجماعة إلا عام واحد. وقد وجهت هؤلاء المبايعين الجدد إلى التبرع في صندوق التحريك الجديد والوقف الجديد وتبرع الجلسة السنوية، وأخبرتهم أن الخليفة أمر أن يتبرع الأحمديون في هذين الصندوقين. وكنت أتوقع أن بعض الناس سيدفعون شيئا قليلا، لأن الناس في تلك المنطقة فقراء جدا، ولكن ما حدث على صعيد الواقع كان على عكس ما توقعت، إذ قد دفع كل شخص تقريبا في القرية تبرعا، وإضافة إلى ذلك سافروا إلى 600 كيلومترا واشتركوا في جلسة الجماعة في أبيجان العاصمة. ثم هناك مثال آخر للتضحية ومعاملة الله مع صاحبها. يقول السيد يوسف عثمان داعيتنا في تنزانيا: هناك أحد الإخوة الأحمديين وإحدى قدميه مشلولة، وبسبب هذه الإعاقة لا يستطيع أن يعمل. معلوم أن الكهرباء ليست متوفرة في كل المناطق في البلاد، لذا يركب الناس ألواحا شمسية صغيرة في بيوتهم، ويشعلون بواسطتها مصباحا أو مصباحين أحيانا.
أخونا هذا يكسب معاشه بشحن هواتف الناس المحمولة بواسطة لوحة شمسية، ويدفع التبرع بانتظام من دخله القليل. ذات يوم وجهه داعيتنا إلى التبرعات، فقال هذا الأخ: لقد كسبت 2000 شلن في اليومين الماضيين، ودفعت المبلغ كله في التبرع. قلت له: إذا دفعت المبلغ كله فبما ستطعم الأولاد في البيت؟ قال: الله تعالى رزاق وسيدبر لي من عنده. يقول داعيتنا: ما إن قطعت له وصلا وإذا بأناس كثيرين يأتون إليه ليشحن لهم هواتفهم، وبذلك كسب مبلغا أكثر مما تبرع به. فقال هذا الأخ لداعيتنا: هل رأيت كيف بارك الله لي نتيجة التبرع؟ إذ قد أعاد لي مبلغا أكثر مما تبرعت به. ثم هناك مثال آخر من تنزانيا على أنه كيف يبارك الله في أموال المتبرعين وكيف يقوي إيمانهم. وبيان ذلك أن ابن أحد الإخوة في منطقة شيانغا في تنزانيا أصيب بالملاريا الشديدة، ولم تكن لديه إلا 1500 شيلينغ لعلاجه. واتفق أن ذهب سكرتير المال إلى بيته ووجهه إلى دفع التبرع، فأخرج من جيبه ذلك المبلغ كله فورا وسلمه لسكرتير المال. يقول هذا الأخ بأنه خطر ببالي في البداية من أين ستأتي النقود لعلاج الابن، ثم قلت في نفسي لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فبعد هنيهة اتصل بي ابني الأكبر من مدينة أخرى وقال: إني مرسل إليك 80,000 شلن، وقد وصلتني تلك النقود في اليوم نفسه، فتمت معالجة الابن وسدت حاجاتي الأخرى أيضا، إذ قد أعطاني الله أكثر بكثير مما تبرعت به. وهو يسرد الآن هذا الحادث للآخرين ويوضح أهمية التبرع لأصدقائه الأحمديين المحليين. ثم هناك حادث آخر يتعلق بتضحية شخص آخر من مال إحدى البلاد الإفريقية الغربية. يقول السيد أحمد بلال داعيتنا هناك: لقد انضم أحد الإخوة إلى الجماعة من منطقة سكاسو في عام 2013، وكان حين ذاك يواجه ظروفا مالية صعبة جدا، إذ كان عليه دين بالإضافة إلى مشاكل منزلية أخرى، وكان على وشك التقاعد. بعد الانضمام إلى الجماعة علم عن بركات التبرع، وعقد مع نفسه عهدا أنه سيدفع التبرعات للجماعة بالتزام دائما، وظل يدفعها بانتظام بقدر استطاعته على الرغم من ظروف مالية صعبة. ثم قال بعد فترة من الزمن: لقد وفقني الله تعالى لتسديد الديون كلها سريعا ببركة التبرعات، وزالت جميع مشاكلي المنزلية أيضا، وقد رفعت الحكومة منصبي، وبالنتيجة تأخر التقاعد تلقائيا، وهو مشترك الآن في نظام الوصية. يقول السيد منير حسين داعيتنا في سيراليون: وعدت سيدة أحمدية من فرع الجماعة في مدينة بواجيبو بدفع 4000 ليون، مع أنه لم تكن لديها وسيلة مواتية للدخل. كانت السيدة قد زرعت كساوة، هذه نبتة ذات جذور طويلة تشبه البطاطا الحلوة وتؤكل في إفريقيا، فكانت السيدة المذكورة تكسب معاشها ببيعها. عندما قرب موعد التبرع ذهب إليها سكرتير المال لأخذ التبرع، ولكن المال الذي كانت جمعته السيدة أخذه أحد أطفالها وأنفقه، فقلقت السيدة بطبيعة الحال. انظروا الآن إلى قوة إيمانها. كان ابنها يعمل في محل بيع الخمر، لعله كان مضطرا لذلك، أو لعله لم يكن مؤمنا إيمانا حقيقيا، فقال لها: أعطيك بعض المبلغ قرضا، ولكنها رفضت أخذه منه رفضا باتا،
وقالت بأن مالك ليس حلالا، لذا لا يمكنني أن أدفع التبرع منه. إذن هذه هي الغيرة الإيمانية. وانظروا كيف عاملها الله تعالى. إذا كانت غاية الإنسان هي نيل رضا الله تعالى، فيعامله الله تعالى معاملة غريبة. يتابع داعيتنا ويقول: في هذه الأثناء جاء شخص لم تعرفه هذه السيدة من قبل قط، وأعطاها 10,000 ليون، فتبرعت ب10,000 بدلا من 4,000 ليون، وقالت: لقد أرسل الله تعالى لي هذا المبلغ لدفع التبرع فحسب، ووعدت بدفع 10,000 في العام المقبل أيضا. ومن سيراليون أيضا يكتب داعيتنا السيد عقيل في منطقة بو: هناك أخ بايع حديثا في منطقة بو، وكان منذ فترة طويلة في خصام مع أحد الناس في المحكمة على قطعة أرضية، وكان خصمه ذا نفوذ كبير، فلم يكن هناك سبيل في الظاهر ليربح هذا الأخ القضية بأي حال. وفي هذه الأثناء سمع في مسجدنا عن بركات التضحيات المالية، وقال بعد ذلك: لما سمعت عن بركات التضحيات المالية عزمت على أن أدفع التبرع، علما أنه كان مسيحيا قبل الانضمام للجماعة، لعل قضية أراضيه ستحل ببركة التبرع، فدفع التبرع بقدر استطاعته. ثم بعد فترة وجيزة صدر قرار المحكمة في القضية لصالحه، بينما كان يبدو مستحيلا في بادئ الرأي. فقال هذا الأخ أن كل ذلك كان ببركة التضحية المالية. يقول السيد شاهد داعيتنا في كونغو كنشاشا: هناك سيدة تقوم بالتجارة على نطاق صغير، وقالت: يبدو نظرا إلى الظروف السائدة في البلاد أن تجارتي لن تكون رابحة، ولكني دفعت تبرع في صندوق التحريك الجديد في بداية السنة، وكان في بالي أن التجارة مع الله لن تكون خاسرة بأي حال. وقالت بأن تجارتها كانت رابحة بفضل الله تعالى، ولم تتعرض لأي خسارة على الرغم من الظروف السائدة في البلد. إن تضحيات الأحمديين تؤثر على غير الأحمديين، وتفتح سبلا لتبليغ الدعوة أيضا. يقول أمير الجماعة في بنغلاديش: كنت أبلغ دعوة إلى 3 أشخاص، ولكن لم يمل أحدهم إلى البيعة على الرغم من بذل جهود كثيرة. في الجمعة الماضية حضر هؤلاء 3 إلى مسجدنا، ووجه أنظار الإخوة في الخطبة إلى التبرعات في صندوق الوقف الجديد. بعد الخطبة وقف الناس في الطابور لأداء التبرع. عندما شاهد هؤلاء الإخوة 3 هذا المشهد قالوا: إن حلوق مشايخنا تجف وهم يلحون على الناس بأداء التبرعات، ومع ذلك لا يدفعها الناس. أما هنا فقد أعلن لها باختصار شديد، ووقف الناس في الطابور للدفع. هذه هي الروح الإسلامية الحقيقية. وبعد مشاهدتهم هذا المشهد بايعوا في الحال ودفعوا التبرع أيضا في صندوق التحريك الجديد. يقول السيد عبد الله داعيتنا المحلي في إحدى المناطق في بنين: زرت فرع الجماعة في بابازا لجمع التبرعات، فسأل مبايع جديد السيد الحاجي أبو بكر: أين وكيف تنفق هذه التبرعات؟ إذ لم يكن يعرف نظامنا المالي جيدا. ثم أخبر بأن الجماعة الإسلامية الأحمدية تنشئ المساجد بهذه التبرعات، وتنشر معاني القرآن الكريم، وتنشر الكتب الدينية، كما أنها تنشئ بهذه التبرعات المدارس ودور الأيتام. باختصار، كل فلس من هذه التبرعات يستخدم خالصة للمهمات الدينية والأعمال الخيرية. فلما سمع السيد أبو بكر هذا الكلام قال: كان الشيخ يأتيني لأخذ الزكاة والصدقات، إلا أنه لم يخبرني قط أين ينفق هذه النقود. وبعد ذلك أدى فورا التبرع الذي كان بذمته، وقال بأنه سيسهم في جميع تبرعات الجماعة، بل سيكون سباقا فيها. ملخص القول: نرى أن الله تعالى يعطي للجماعة في هذا العصر أيضا أناسا سباقون في التضحيات. يكون هؤلاء حديث العهد بالأحمدية، مع ذلك تتولد خلال أيام قليلة في قلوبهم لوعة للتضحية من أجل دين الله تعالى.
ولكن هذا الأمر يجب أن يلفت انتباه أولئك الذين يعيشون في أوضاع وظروف جيدة ومن الله تعالى عليهم بالسعة في الرزق، وهم يعيشون في البلاد الغنية، مع ذلك تكون تضحياتهم قليلة. على أي حال، لا شك أن هناك الكثيرين من الساكنين هنا يقدمون تضحيات غير عادية، ولكن من جهة أخرى هناك كثير من الأغنياء في كل مكان في العالم الذين لا ينتبهون إلى هذا الأمر كما كان ينبغي أن ينتبهوا إليه. الطريق المتبع هو أنه يتم إعلان السنة الجديدة لصندوق وقف جديد في الأسبوع الأول من شهر يناير. فبعد ذكر بعض الأحداث التي اخترتها من الأحداث الكثيرة، أو بعد بيان أهمية التبرعات، ها أنا أعلن عن السنة 60 للوقف الجديد، كما أذكر أفضال الله تعالى النازلة في السنة المنصرمة، وما هي المبالغ التي جمعت خلال السنة الماضية في هذا الصندوق. تنتهي سنة وقف جديد في 31 من ديسمبر، وانتهت السنة 59 في 31 من ديسمبر 2016. وبحسب التقارير التي وصلتنا إلى الآن، قدمت فروع الجماعة في العالم كله تضحية 8,020,000 جنيه استرليني في هذا الصندوق، وهي تزيد عن السنة الماضية ب1,129,000. ولا تزال باكستان تحتل المركز الأول بين جميع فروع الجماعة. أما بالنسبة إلى الزيادة في التبرع على أساس العملة المحلية مقارنة مع السنة الماضية، فإن غانا من غرب أفريقيا هي على رأس هذه القائمة، ثم تأتي ألمانيا، ثم باكستان، ثم كندا. أما البلاد التي قدمت تضحية بارزة من البلاد الإفريقية فهي مالي وبوركينا فاسو ولايبيريا وجنوب أفريقيا وسيراليون وبنين. والجماعات 10 الأول من البلاد الخارجية ما عدا باكستان من حيث الدفع الإجمالي هي الأولى بريطانيا، والثانية ألمانيا، والثالثة أمريكا، والرابعة كندا، والخامسة الهند، والسادسة أستراليا، والسابعة جماعة من الشرق الأوسط، والثامنة إندونيسيا، والتاسعة جماعة أخرى من الشرق الأوسط، والعاشرة غانا، وبعدها تأتي بلجيكا وسويسرا. ومن حيث الدفع على مستوى الأفراد احتلت أمريكا المركز الأول، ثم سويسرا وفنلندا وأستراليا وسنغافورة وفرنسا وألمانيا وترينيداد وبلجيكا وكندا. بريطانيا تأخرت في مجال الدفع على مستوى الأفراد رغم مركزها الأول في الدفع الإجمالي. لقد اشترك بفضل الله تعالى هذه السنة في تبرع وقف جديد 1,340,000 من المتبرعين، وهذا العدد أزيد ب105,000 متبرع مقارنة مع العام الماضي. ومن حيث الإضافة في عدد المشتركين تحتل كندا الدرجة الأولى، ثم الهند، ثم بريطانيا. ومن إفريقيا قامت بالجهود البارزة في هذا المجال كل من غينيا، كوناكري، وكاميرون، وغامبيا، وسنغال، بنين، ونيجر، وكونغو كنشاسا، وبوركينا فاسو، وتنزانيا. لم تبذل نيجيريا جهودا كافية هذه السنة لأن عددا كبيرا من المتبرعين قد تراجع فيها. لو كان عدد المشتركين من نيجيريا يماثل عدد متبرعيها في هذا الصندوق في السنة الماضية، لكان عدد المشتركين في هذا الصندوق هذه السنة قد بلغ 1,400,000 متبرع، بدلا من 1,340,000 متبرع. وهذا يعني أنه قد حصل تقصير كبير هناك،
ولم يتم إعداد تقرير صحيح، أو لم يجمعوا التقارير الكاملة أصلا. أما بالنسبة إلى إخلاص أفراد الجماعة فلا نقص فيه، سواء كانوا في إفريقيا أو في أي بلد آخر، إنما التقصير هو وصول المسؤولين إليهم بطريقة سليمة، وهذا التقصير حاصل من قبل السكرتيريين عموما. لقد كتب لي أحد من ربوة أنه جاءه رئيس الجماعة وقال له بأنه لم يجد وعدا له للتبرع في صندوق وقف جديد، وبالتالي لم يجد الوفاء بهذا الوعد وأداء التبرع. فقال له هذا الشخص: كيف حصل هذا؟ لأنني مواظب على أداء التبرعات. فقال: لقد حدث ذلك لأن سكرتير وقف جديد كان كسولا لدرجة لم يأخذ الوعد من أي فرد من الجماعة، وبالتالي لم يتم دفع هذا التبرع بحسب الوعود. اتضح من هنا أن بعض الناس يحرمون بسبب تكاسل السكرتيريين، وأرى أن الأمر نفسه حصل في نيجيريا أيضا. إضافة إلى ذلك فقد نقص عدد المتبرعين في أمريكا أيضا، في حين لا مبرر هناك لنقص العدد، كما لا يوجد مبرر في نقص العدد في نيجيريا أيضا. فكان ينبغي أن يزداد العدد، ولكن جماعة أمريكا رفعت مستواها كثيرا في الدفع على مستوى الأفراد، فاحتلت المركز الأول بحمد الله. وعلى جماعات البلاد التي نقص عدد مشتركيها في تبرع وقف جديد الانتباه إلى تقصيراتهم. ليس التقصير حاصل من قبل الناس، بل من قبل العاملين. أما في تبرع البالغين وهو قسم من صندوق الوقف جديد، فتحتل لاهور المركز الأول من بين فروع الجماعة في باكستان كلها، ثم ربوة، ثم كراشي، وبعدها تأتي جماعة إسلام آباد، ثم غجرانوالا، ثم غجرات، وملتان، وعمركوت، وحيدراباد، وبشاور، ومير بورخاص، وأوكارا، ودير غازي خان. أما من حيث مكتب الأطفال ففيه أيضا تحتل لاهور المركز الأول، ثم ربوة، ثم كراتشي، وبعدها سيالكوت، وراولبندي، وغجرانوالا، وغجرات، وحيدراباد، ودير غازي خان، وكتلي، آزاد كشمير، ومير بورخاص، وملتان، وبهاولنغر. أما بالنسبة إلى الدفع الإجمالي فإن الجماعات العشرة الكبيرة في بريطانيا هي ووستر بارك، مسجد الفضل، وبرمنغهام ساوث، بطني، ورينز بارك، ثم بريدفورد، ثم نيو مولدن، ثم غلاسكو، ثم برمنغهام، ثم جيلينغهام. أما ترتيب المقاطعات في بريطانيا من حيث جمع التبرعات فالأول هو لندن بي، ثم لندن A، ثم ميدلاندز، ثم نورث إيست، ثم ساوث. أما ترتيب الأمارات المحلية الخمس الأول في ألمانيا من حيث جمع التبرعات فهو كما يلي: الجماعة الأولى هي جماعة هامبورغ، ثم فرانكفورت، ثم ويسبادن، ثم مورفالدن، ثم والدوف، ثم داتسنباخ. وترتيب الجماعات العشرة من حيث دفع التبرعات في ألمانيا هو رويدر مارك، نوايس، فريدبورغ، نيدا، فلوريس هايم، هونو، كوبلنز، لانغز، ومهدي أباد. وترتيب الفروع العشرة الأول في أمريكا هو كالتالي: سيليكون فالي، سياتل، ديترويت، سلور سكرين، سنترال فرجينيا الوسطى، لوس أنجليز إيست، ثم دالاس، ثم ويلستون، ثم فيلادلفيا، ثم لارل. والولايات الخمس الأولى في كندا هي كالغري، ثم قرية السلام، ثم وان، ثم فانكفوفو، ثم ميسيساغا. وترتيب الجماعات العشرة الكبيرة الأول هو كما يلي: الجماعة الأولى هي درهام، ثم هاملتون إيست، ثم سسكاتون ساوث، ثم سسكاتاون نورث، ثم وينسر، ثم لايد مينستر، ثم أوتاوا ويست، ثم أوتاوا إيست، ثم بيري، ثم ريجانيا. الخمس جماعات في كندا من حيث مكتب الأطفال هي جماعة درهام تحتل المرتبة الأولى، ثم برادفورت، ثم سسكاتون ساوث، ثم سسكاتاون نورث، ثم لايدمنستر. والخمس مقاطعات الأول في كندا هي كالغري، ثم قرية السلام، ثم برامتون، ثم وان، ثم ويسترن.
ترتيب المحافظات في الهند من حيث جمع التبرعات الإجمالي هو محافظة كيرالا تحتل المرتبة الأولى، وتليها جامون وكشمير، ثم تامل نادو، ثم كراناكتا، ثم تلنغانا، ثم أوريسا، ثم ويست بنغال، ثم البنجاب، ثم أوتر برديش، ثم دلهي، ثم مهاراشترا. أما الفروع العشرة الأول في الهند فهي تحتل جماعة كيرالاوي المركز الأول، ثم كاليكت، ثم حيدراباد، ثم باتا بريان، ثم قاديان، ثم كانول تاون، ثم كالكوتا، ثم سولورو، ثم بنغادي وريشي نغر. وترتيب فروع الجماعة في أستراليا هو كاسل هال، ثم بيسبن، ثم زين لوغان، ثم مازن بارك، ثم بيروك بيسث، ثم أديليد ساوث وأديليد ويست. بارك الله في أموال هؤلاء المضحين ونفوسهم بركات لا تعد ولا تحصى، ووفق المسؤولين في المستقبل للعمل بنشاط أكثر ليؤدوا واجبهم بأحسن ما يرام، ويحاولوا تدارك التقصيرات الحاصلة هذه المرة، ولا سيما في مجال زيادة عدد المشتركين في هذا التبرع. لا شك أن ذلك يؤدي إلى ازدياد المبلغ الإجمالي أيضا، ولكن بغض النظر عن ذلك ينبغي إشراك الجميع في التبرع حتى ولو كان تبرعهم قليلا. والآن بعد صلاتي الجمعة والعصر سأصلي صلاة الغائب على مرحومين. الجنازة الأولى هي للسيدة أسماء طاهرة التي كانت زوجة لميرزا خليل أحمد، والتي وافتها المنية في كندا في 23 من ديسمبر 2016 عن عمر يناهز 79 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. لقد ولدت في منطقة باغلبور في يونيو عام 1935. اسم والدها المولوي عبد الباقي، ووالدتها صفية خاتون. ظل والدها يعمل في مصنع الجماعة في كنري، كما ظل رئيسا لجماعة كنري أيضا. جدها حضرة علي أحمد بايع المسيح الموعود عليه السلام وكان صحابيا له. تذكر أمة النور واقعة بيعته فتقول: سمعنا أنه كان لا يزال طالب في الصف التاسع لما جاء إلى قاديان، وأثناء سفره إلى قاديان التقى على محطة القطار في أمرتسر بالمولوي محمد حسين البطالوي الذي حاول منعه، فقال له حضرة علي أحمد: لقد أرسلتني والدتي إلى قاديان للبحث في الأمر بعد تحقق آية الكسوف والخسوف، ولقد اتضح لي صدق ميرزا صاحب بتصرفك هذا، لأنه لو كان مدعيا كاذبا لما كان لائقا بشيخ كبير مثلك أن يضيع وقته الكثير من أجله، فإن تجوالك وإضاعة وقتك في هذا الأمر دليل واضح على صدق الميرزا المحترم. لقد تزوجت أسماء طاهرة في 6 من يناير عام 1964 من ميرزا خليل أحمد، كما ذكرت أنها كانت زوجة لميرزا خليل أحمد الذي هو ابن المصلح الموعود رضي الله عنه وحفيد الخليفة الأول رضي الله عنه، حيث ولد لصاحب زادي أمة الحي. ولقد وفق الله تعالى السيدة أسماء طاهرة لخدمة الجماعة كسكرتيرة عامة، ثم سكرتيرة الضيافة في لجنة إيماء الله المركزية، ثم عضوة في المجلس التخطيطي العالمي للدعوة، ثم خدمت في لجنة إيماء الله المحلية أيضا. توفي والدها في عام 1975، فعاشت بعدها مع والدتها. كانت السيدة أسماء طاهرة زوجة خالي، وأعرف شخصيا أنه كانت لها بأقارب وقريبات زوجها من أخوات وغيرهن أواصر قوية من الحب والوئام. لقد زرتها في أيام مرضها في كندا خلال جولتي الأخيرة، ومما يدل على عظيم تواضعها أنها كانت لا تستطيع الحراك من شدة الضعف، ومع ذلك قالت لأهلها:
جهزوا ثيابي فلعل الخليفة يدعوني للقائه، فترون أنها بدلا من أن ترسل لي أن تعال لزيارتي كانت تتوقع من شدة تواضعها أني سوف أدعوها للقاء. لقد ذهبت لمقابلتها وكانت مسرورة جدا باللقاء. لم يكن لها أولاد، لذلك قامت بكفالة إحدى بنات أختها، جاءت بها إلى بيتها وهي في 5 من عمرها، وتقول هذه البنت: لقد قامت بتربيتي كأني بنتها الحقيقية، وجهزت جهاز عرسي بشكل كامل، ولم تقصر في تربيتي مطلقا. كلما أصابني هم وغم قالت: عليك الدعاء وسيفرج الله عنك. كانت شديدة الإيمان بالدعاء، أحبت أولادي حبا شديدا، واهتمت بتربيتهم اهتماما كبيرا، وكانت تنصحني قائلة: خذيهم إلى المسجد، لأنك إذا شغلتهم بالمسجد فلن يفسدوا ولن يضيعوا أبدا بإذن الله تعالى. كانت توصيني بالارتباط بالجماعة دوما، كما نصحتني بالانخراط في نظام الوصية. كانت تعامل خدم البيت برفق شديد. كانت في بيتها خادمة، فنصحت بنت أختها هذه التي تكفلتها: اعتني بهذه الخادمة بعدي، ولا تخرجيها من البيت الذي أعطيتها إياه. تغمدها الله بغفرانه ورحمته، آمين. الجنازة الثانية هي للسيد شودري حميد نصر الله خان، الذي توفي في 4 من يناير 2017 في لاهور عن عمر يناهز 83 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان جده من أبيه حضرة شودري نصر الله خان صحابيا للمسيح الموعود عليه السلام، وكان جده من أمه حضرة شودري فتح محمد سيال أيضا صحابيا. خدم والده حضرة شودري محمد عبد الله خان الجماعة بصفته أميرا لجماعتنا في كراشي فترة طويلة. كان شودري ظفر الله خان عما وصهرا للمرحوم، حيث تزوج بنته السيدة أمة الحي عام 1964، فرزق منها السيد مصطفى نصر الله خان والسيد إبراهيم نصر الله خان، وكان توفي في 16 من عمره، والسيدة عائشة نصره الله. وكان لزوجته ابنان من زوجها السابق الدكتور إعجاز الحق، وهما السيد محمد فضل الحق وأحمد نصر الله، وهذا الأخير قد استشهد في 5 من فبراير عام 1994 في لاهور. فللمرحوم ابنان وبنت على قيد الحياة، وقد قام المرحوم بتربية أولاد زوجته من زوجها السابق بحب ولطف دائما، وكأنهم أولاده الحقيقيون. جعله حضرة الخليفة الثالث رحمه الله أميرا لجماعتنا في لاهور عام 1975، وقد تولى هذا المنصب لمدة 34 عاما بفضل الله تعالى. في عام 2009 أحس أن صحته ليست على ما يرام، فقلت له أن يخبرني بعد دراسة الأمر جيدا، فقال لي: أرى أن الأفضل أن أعتذر عن منصب الإمارة، لأن صحتي لا تسمح بالاطلاع بمهام الأمارة الكثيرة على ما يرام. عين بعده الأمير الجديد، وهو الشيخ منير أحمد، الذي استشهد في 2010، حيث عمل أميرا في من عام 2008 أو 2009 إلى 2010 تقريبا. خلال الأوضاع الصعبة التي أتت على الجماعة عام 1974 لم يكن المرحوم أميرا لجماعته، إلا أن حضرة الخليفة الثالث رحمه الله كان قد أسدى إليه مهاما كثيرة، فقام بها أحسن قيام،
وكما قدم المرحوم خدمات كثيرة مشكورة في المحكمة العليا في لجنة تحقيق الفتن تحت رئاسة القاضي صمداني. في فترة الابتلاء عام 1984 قدم للجماعة شتى الخدمات خلال القضية المرفوعة في المحكمة الشرعية في لاهور، وقد كان له شرف صحبة حضرة الخليفة الرابع رحمه الله خلال هجرته من ربوة بباكستان إلى لندن، بل هو الذي ساق سيارة الخليفة رحمه الله من ربوة إلى كراشي على ما أتذكر خلال هذا السفر. لقد توسع دار الذكر مسجدنا بلاهور خلال إمارة المرحوم كثيرا، بل لا يزال يتوسع حتى اليوم، وبنيت خلال إمارته مساجد جميلة كثيرة في لاهور. كما وفقت جماعتنا بلاهور للتضحيات المالية الرائعة تحت إمارته. خدم المرحوم مؤسسة فضل عمر بصفته رئيسا لها 32 عاما، وكما قلت من قبل وفقه الله تعالى لصحبة الخليفة الرابع رحمه الله خلال هجرته من باكستان إلى إنجلترا عام 1984، وقد ذكر إيان آدمسون هذا الأمر في كتابه أيضا. كتب شودري منور أحمد سكرتير الأمور العامة بجماعتنا بلاهور: كان المرحوم حميد نصر الله خان يعتني بمساعديه عناية كبيرة، وكان يسد حتى أبسط حاجاتهم، ولو استشير أشار بمحبة ولطف. لقد خدمت الجماعة بمنصب قائد مجلس خدام الأحمدية بمحافظة لاهور 9 سنوات، لكنه لم يسخط علي قط. كان يعينني كثيرا في القيام بأعمال مجلس خدام الأحمدية. لقد عقدنا 5 اجتماعات لمجلس خدام الأحمدية خارج لاهور، فقام بإرشادنا في كل صغيرة وكبيرة. كان المرحوم إداريا من الطراز الأول وموفقا في إنجاز الأمور في موعدها. كان يقوم بالجولات في كل فروع الجماعة، وكانت له علاقات شخصية مع رؤساء فروع الجماعات المختلفة. كان يعد أعضاء المجلس الإداري أصدقاء له وأياديه. وكتب السيد حكيم طارق: كان المرحوم حريصا على طاعة الخلفاء جدا، عامل مسؤولي الجماعة وخدامها بمنتهى الشفقة والرأفة، وكان يمنحهم ثقته التامة ويكرمهم إكراما كبيرا. قبل خلافتي عندما كنت أعمل أميرا محليا في باكستان، عمل المرحوم معي بصفته أميرا لجماعة لاهور، فكان شديد الحرص على إسداء التعاون التام للمركز والطاعة الكاملة لي. ثم بعد أن توليت الخلافة لمست فيه عاطفة التعاون التام والطاعة الكاملة في كل المدة التي كان أمير الجماعة بلاهور. وكتب السيد كرنل نعيم صديقي نائب أمير جماعتنا بمحافظة لاهور: إذا أراد المرحوم سرد ذكرياته مع الخلفاء الكرام فكان يسهب فيها ولا يتوقف. ذات مرة كان في سفر إلى بهالبور لمهمة، فوصلته رسالة من حضرة الخليفة الثالث رحمه الله: تعال إلى ربوة. وكان المرحوم قد وصل إلى بهالبور، فلم يلبث أن ترك المهمة التي سافر من أجلها ووصل إلى ربوة قبل صلاة الفجر مسافرا طول الليلة، وأخذ يتمشى خارج مقر الخلافة. ولما رأى أن وقت التهجد قد انتهى وحان وقت صلاة الفجر، أرسل إلى حضرة الخليفة بأني قد وصلت وحضرت. كان قد أجرى منحا للفقراء، ليس باسمه فقط بل باسم زوجته ووالده وصهره حضرة شودري ظفر الله خان. كلما جاءه طلب من بعض الفقراء كتب عليه: سد حاجته من حسابي أو من حساب زوجتي أو غيرها. وقد صدق هذا الأخ إذ كتب بأن شودري حميد نصر الله خان كان تاريخا لجماعتنا في لاهور. لقد زوده الله تعالى بكفاءات القائد، وكان يجيد استخدامها أيضا.
وكتب الداعية ناصر شمس سكرتير مؤسسة فضل عمر: عين المرحوم رئيسا لهذه المؤسسة بعد وفاة حضرة شودري محمد ظفر الله خان عام 1986، ووفقه الله لهذه الخدمة طيلة 22 عاما على التوالي إلى وفاته. كان شفيقا كثير المواساة، هينا لينا ومرحا. كان نطاق علاقاته واسعا جدا، واستخدمها لخدمة الجماعة دوما. كان خادما مخلصا فدائيا للجماعة، وسلطانا نصيرا للخلافة، وغيورا على الخلفاء، ووفيا لهم جدا. كان يحضر جلسات مؤسسة فضل عمر رغم مرضه وضعفه. كان صاحب الرأي الصائب، سريع الفهم، يحل معضلات الأمور بما وهبه الله من ذكاء ثاقب، وكان يأخذ القرار بعد التشاور. وكتب السيد ميرزا نديم: لقد أخبرني المرحوم بنفسه وقال: عندما عينت أمير جماعة لاهور عام 1975 حضرت إلى حضرة الخليفة الثالث في ربوة قلقا، وأرسلت إليه طالبا اللقاء، فدعاني حضرته وقال: ما الذي وراءك؟ قلت: لست أهلا لهذا المنصب. فقال حضرة الخليفة الثالث: لقد حان وقت الطعام، تعال كل أولا. يقول المرحوم: فظللت أردد قولي هذا، فوضع حضرته يده على منكبي وقال: لقد جعلك الخليفة أميرا، وخليفة الله أدرى منك. يقول المرحوم: بعدها واجهت محنا كثيرة، لكني لم أصب بالقلق أبدا، وحقق الله كل أموري ببركة دعاء الخليفة. تغمده الله بواسع رحمته ومغفرته، ورفع درجاته، ووفق أولاده للولاء والوفاء بالخلافة والجماعة، وللتحلي بحسناته دائما. آمين. الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.